حبيتها وكنت محتاج إني أحبها، حبيتها وكنت محتاج إني أحبها، ما كنتش باخد بالي من عيبها، بس أنا برضو كنت لسه صغير، ما شفتش ولا اتعلمت من الدنيا كتير، أنا اللي كنت بعلمها إزاي تحب وإزاي تغير، أنا اللي كنت بعلمها التقدير، كانت جميلة، كانت جميلة وعيونها مفيش منها، وشعرها يشبه سلاسل الطيف، كنت في هواها ضيف، وصفي ليها كان غلط، وصفي ليها كان غلط، دي ما تتوصفش بالكلام، دي زي نجمة في السما، لا، النجمة ليها 100 شبيه وشبيه، دي تتسمى قمر وما تسألش ليه، وكأني معمول لي عمل، وكأني معمول لي عمل ما شوفش غيرها، تبقى ملكة في حياتي ولا اقدرش اغيرها، وكأن مكتوب على جبين الشقاء، اشتري تراب قدميها تبيعني من اجل الهراء، كم كنت يا محب ارخص من التراب، كم كنت يا محب أرخص من التراب، وكأنها تهديني مقابل عشقي لها هذا العقاب، فتبا لنهر العشق والأشواق، لا يحمل في صفات حبي لها إلا الفناء، فقررت أن أرتدي من جديد زي الكرامة والحياء، وألا أصل إلى مرحلة انحناء، فتقدمت بخطواتي نحو نهر الأشواق، فقابلتني الجروح مليئة بالاشتياق، فضللت طريقي ولم أعد أتقن أهذا نهر الجروح أم نهر العشاق، فرددت في صدري لو لم يكن يحتوي الحب مع صفاته الجروح لصار حب مراهقين، وإن لم يكن يحتوي غير الجروح لصار القلب من الهالكين، ولكن مرآة العشق لا ترى إلا عيوبه، ما هي إلا تسرق قلوبنا نحو دروبه، أنا لم أعد أعلم ماذا تريد أن تقول قصيدتي، ولا حتى ألقن معانيها، فالكلام سلب مني كامل إرادتي، ولا أعلم كيف لروحي أن أداويها، فتبا لنهر العشق والأشواق، لا يحمل في صفات حبي لها إلا الفناء، فقررت أن أرتدي من جديد زي الكرامة والحياة، وألا أصل إلى مرحلة الإنسان.